السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. أروحوا تشوفوا. اسمحوا لي على صوتي كي راهي صدي، لأنه المكان اللي راني جالسة فيه مكان فارغ ما فيهش الدوزان. الحمد لله دخلت داري جديدة، لكن ما هيش داري اللي باسمي، هذه دار الكراء. الدار تاع ديال اللي عطاوها لنا بعيدة وما قدرناش نروحوا ليها، ولذلك قررنا نكرو في بلاصة واحدة أخرى. عدل أيضا منزل رائع عجبني بزاف. شوفوا ذاك المنظر الرائع هنايا، شوفوا لي البحر، الله يبارك، منظر رائع. كنت زعفانة لأني مانيش راح نروح لداري، لكن ربي كتب أنه هذا المنزل اللي كريناه نفسه نفس التفاصيل مثل المنزل تاعي تاع لديار. وشنو هو شعوركم كي تنتقلوا من منزل الى منزل؟ قولوا لي كيفاش تحسوا وانتم تخملوا في دوزانكم باش تنتقلوا من منزل الى منزل. هذوك اللحظات الأخيرة في المنزل القديم اللي عشتوا فيه ذكريات وعشتوا فيه أوقات رائعة. أنا حقيقة غايضني الحال كي جيت خارجة، على الرغم أنه لازم نخرجوا وصح هذاك اللي كان. نروحوا تشوفوا التفاصيل تاع هذا المنزل الجديد اللي يعجب بزاف، هذا المنزل F4. شوفوا هذه غرفة، شوفوا كيفاش الإطلالة تاعها على شاطئ البحر، ماشي على شاطئ البحر بصح المهم نشوفوا البحر من بعيد، الهواء نقي، منظر رائع. ان شاء الله المدرسة اللي راح يقرا فيها وليدي هنا قريبة، نشوفها من البالكون. شوفوا المسجد، الله يبارك. راني زوميت لكم البحر كيفاش تشوفوه، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. المدرسة ها هي وراها. tellement كنت خايفة على وليدي نسكن في مكان ويكون وليدي بعيد. هذا المنزل ما شاء الله عجبني لقربه من المدارس ومن جميع المرافق ومن وين يلعب وليدي، وين ستاد اللي يلعبوا فيه دراري ال match football. غرفة واحدة أخرى، هذه اللي راح نديرها للدراري. شوفوا فيها بلاكار، بسم الله ما شاء الله. شوفوا هايلة عجبتني. في المنزل الاخر اللي كنت تاعي عطاوه لي تاع عدل، دايرين بلاكار كبير كبير شغل غرفة. وهنايا في هذا المنزل ناقصين une pièce، زايدين une pièce، زايدين غرفة واحدة أخرى وناقص بلاكار. وعجبتني الحقيقة، مازال ما خيرتش شكون اللي نديها أنا من هذوك زوج غرف. ها ما شاء الله. راني نشوف في الافكار تاعكم، نشوف في الفيديوهات تاع الزميلات وتاع اليوتيوبرز اللي كيفاش رقاو ديارهم. راح نبدا معكم ان شاء الله دار جديدة، ادعوا لي بالخير، منزل جديد ان شاء الله ندخلوه بالصحة ولهنا، ندخلوه مع عاشوراء. راح ندير لكم عشاء عاشوراء ان شاء الله في المنزل الجديد ونخرجوه معروف. ربي يفرح كل واحد ان شاء الله بدارو. شحال هايلة هنا، شوفوا les sanitaires مسخين، vraiment مسخين. هنا راني نوري لكم بشوية. هنا الصالون، هذا القش اللي كان في داري كان بان لي بزاف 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 خرده وبزاف حاجات ما نحتاجهمش، عولت نرمي منهم، لكن كي جبتهم هنايا ماشي بزاف، ما بانوش بلي بزاف. شوفوا ديك الطاولة تاع الزجاج اللي قلت لكم عليها، قلت لكم شوفوا كيفاش راهي مغلفه. هنا شوفوا البالكون شوية خاطر بصح كبير. حنا كوموندينا ال barreaudage، اكيد ما نقدروش نسكنوا في منزل ما فيهاش ال barreaudage، يعود قلبي يخبط كل مرة نقول وراهم دراري. كوموندينا ال barreaudage، ال soudeur هز les mesures باش نديروه، au moins ما نعودوش خايفين على دراري. الخط تاع الانترنت ثاني قررنا نحولوه، لان في نفس الولاية نقدروا نحولوا الخط تاع الانترنت. الغاز والماء كاينين. شوفوا الكوزينة ان شاء الله ما تعياك النواره، ان شاء الله ما فيهاش الخرده بزاف. قولوا لي وين نحط الطابله تاع الكراسة وين نحطها. شوفوا هنا البلاصة تاع الفريجيدير. شوفوا هنا يبان لي وين نحطوا سنيوات، وين نحطوا les plateaux. استغفر الله العظيم. سمحوا لي. صح شوية مغبره بها، ماهيش مسكونة. هذه الدار ما تسكنتش قبل، مولاها كيما عطاوها له كيما خلاها. نفس الشيء مع المنزل تاعنا، من نهار اللي عطاوها لنا هو في بلاصتها، ما رحنا ليها ما شفناها. قولوا لي تاني هنا وين نحطو؟ هنا كاين بلاصة تاع ال machine à laver وال citerne وين نديروها؟ الا حطينا ال machine à laver هنا، ال citerne وين نديروها؟ هذا مشكل. Est-ce que ال citerne وين نحطوها؟ ما على باليش وين يحطوها الناس. وين راكم حاطين ال citerne؟ خاطرش هنا كاين مكان واحد، كاين la machine à laver. الا درت ال citerne راح تتغلق عليها، ما عرفتش وين نديرها. وال citerne لازم اكيد لازم يكون كاين الماء. ما كاش كيفاش ندير la machine à laver في الصالون، في البالكون تاع الصالون. شوفوا صح هنا مسخه، مسحت شوية، نحيت الغبرة، كنست وجوزت شوية باش نقدروا ندخلوا ونحطوا دوزاننا، لكن بانت لي مغبره بزاف. معليش ماشي مشكل، تتنقى ان شاء الله. اسمحوا لي على الصوت هذا. كيما قلت لكم شوفوا المنظر هذا على واش يطول. شكون اللي عندها la phobie من les balcons؟ انا vraiment خفت من البالكون، قلت له بالك نديروا الخيط تاع النشير ولا في البالكون تاع الصالون، خاطر انا نخاف. تاع الكوزينة بان لي شوية مغموم ومزير ضيق. هنا الباب تاع الخرجه، شوفوا الدوزان كيفاش راه محطوط. هنا الباب تاع الخرجه، شوفوا لي واش كاين برا. هنا الجيران راهم حاطين دوزانهم، اكيد لازم يرفدوهم. ما نحبش انا الخرده برا، ونضربوا لها مسحه الله الله، ونحطوا vase كبير تاع les plantes. هنا l'interphone، حاجة مليحة انه كاين l'ascenseur. المهم ننتظر النصائح تاعكم. اما غرفة اللي نديرها للدراري، اما غرفة اللي نديرها ليا. و ها شوفوا وليدي كي شحال راهو فرحان كي راه مدي الدوزان مع مول الباشي. شعور رائع. ربي يهني كل واحد، ربي يفرح كل واحد ان شاء الله بالدار اللي راح حابها.